السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما كملنا ال schéma تاعنا وكملنا l'association تاع les empreintes، les symboles تاعهم، وجينيرينا la netlist، اليوم حنبداو ال circuit imprimé تاعنا. باش نجوزو la partie تاع ال circuit imprimé، نكليكيو في ال bouton هذايا هنايا، run PCBNew. ها نجيو جينا هاد la fenêtre هادي هنايا وين روتيو ال circuit imprimé تاعنا. اول حاجة نديروها هي نروحو نمبورتيو ال netlist اللي جينيرينا هنا في ال circuit imprimé، في ال schéma. نروحو نمبورتيوها هنايا، نكليكيو على ال bouton هذايا read netlist، كليكيو هنايا نشوفو بلي هنايا راه يجي automatiquement ال chemin تاع ال fichier تاعنا تاع ال schéma، fichier تاعنا تاع ال projet دزاير board. نكليكيو هنا على bouton read netlist، نستناو شوية. هنا نشوفو بلي جبنا هذا liste، هنا راهم باللون الاخضر. يكون اللون الاخضر حاب يقول راهي امور ماشي لاباس. الا كان كاش مشكل ولا راه خاصو هنا يدير des vérifications. الا كانت كاش مشكل، كاش empreinte ما تكوريسبونديش مع ال symbole تاعها ولا erreur ولا حاجة، راهم يجيونا بالاحمر. donc نشوفو هنا erreur راهي مكوشيه، donc ما كان حتى erreur. كان كاين كاش erreur تجيب بالاحمر لاباس. يعني close، نغلقو، نحطو. نكومبوزوهم كامل هنايا مجروبين في l'emplacement هذايا. صح، هي normalement نبداو نديسينيو les dimensions تاع la carte تاعنا en temps normal. يعني كون كان لو كان جاينا نخدمو في projet وقت اخر ولا ماشي هذا Arduino، جينا نخدمو في projet وقت اخر امور شوية سهلة. واش نديرو؟ نجيو هنا نكليكيو في هاد la couche هنا، كامل les couches عندنا تاع ال circuit imprimé تاعنا و les couches وكامل نجمو ناكتيفيهم ونديزاكتيفيهم ونبدلو لهم les couleurs. La couche اللي définit la bordure تاع ال circuit imprimé هي la couche هذه edge cut. نجيو نكليكيو هنايا ونديسينيو la bordure تاع ال circuit imprimé تاعنا. مثلا هذا مثال برك، هذا في حالة ما يعني لو كان ماناش نخدمو في ال projet هذا اللي هو Arduino. مثلا مثال شوية عوجه هذيك. لو كان جينا نخدمو فيها projet normal، نشوفو شحال la largeur ولا longueur ولا un carré ولا نديسينيو هكذا la bordure تاع circuit imprimé ونبداو نبوزيسيونيو في les composants داخل في قلب la plaque تاعنا. في الحالة تاعنا هذه تاع ال Arduino، لا ال Arduino نعرفوا لي بلي عنده une forme شوية spéciale. La forme هذه ماهيش un rectangle وخلاص ordinaire، une forme شوية spéciale. La forme هذه نجمو ريسبكتيوها نجمو ما ريسبكتيوهاش. واش لازم نريسبكتيو؟ لازم نريسبكتيو l'emplacement و les distances ما بين هاد les connecteurs، هاد les connecteurs اللي فوق هذوما وهذوما، هذوما لازم لهم يكونوا respectés positionnés exactement كيما في l'original. دوكا باش نريسبكتيو هادو les dimensions واش نديرو؟ نجيو نكليكيو هنا في documentation، نروحو نتيليشارجيو هذا ال fichier board size in DXF. هنا les dimensions externes تاع la carte تاع ال Arduino format DXF، ونتيليشارجيو تانيك ال Eagle ال fichier تاعو، خاطر كيما على بالكم بلي ال Arduino خادمينو هما بال Eagle. نروحو نتيليشارجيو ال fichier ونحلوهم فيه Eagle باش من نخدمو ال circuit imprimé تاعنا على حسب la carte d'origine تاع ال Arduino، باش ما يكونش غلطات، باش تكون compatible، وباش les shields كي نجيبو des shields ولا يطيحو على la carte تاعنا اللي خدمناها. نروحو نجيبو Eagle، ال Eagle la carte انا تيليشارجيتها و خديت les dimensions اللي نسحقوهم، les dimensions critiques اللي لازم نريسبكتيهم. Les dimensions شنو هما؟ هاد l'espace هنايا ما بين l'axe تاع les connecteurs وال bord تاع la carte، كيف كيف من الجهة التحتانيه كاين 254. L'espace ما بين les deux connecteurs هنايا 406 وهنايا 508، وهاد l'espace هنايا. هذوما les espaces اللي كامل importants نسحقهم، راني mesurيتهم، ودوكا نخدمو la carte تاعنا على حساب هذا. صح، نروحو positionner déjà قبل. اول حاجة نروحو نجيبو نحطوهم approximativement في l'emplacement هذايا les connecteurs هذوما. هنا عندنا ال connecteur كبير هذايا تاع 10 pins، وكاين هذايا تاع 8. نروحو نرجعو لل circuit imprimé تاعنا. قبل هذيك مازال ما جبناش. نروحو دركا واش نديرو؟ normalement قلت لكم نكونو téléchargé. انا شنو هذا؟ Normalement téléchargيو هذايا، نروحو n'importيو هذا ال fichier في ال KiCad. نجيو لهنا circuit imprimé تاعنا، نديرو file، import DXF file، نروحو l'emplacement تاعو، sélectionnيوه و n'importيوه. نجيبو les dimensions تاع la carte تاع ال Arduino هذوما، هذا format DXF. N'effaceيو الامور اللي ما نسحقوهاش كيما هذوما، الامور اللي ما نحتاجوهاش كاع نحيوها، نخليو غير les dimensions برك تاع la carte، la bordure و les trous هذوك، هذوما n'effaceيو. صح، قلت لكم بلي la bordure لازم تكون مخدومة، لازم نكونوا la bordure تجي في la couche هذه edge cut. Double cliquيو هنايا في ال segment هنا، نشوفوا بلي هذا ماهوش في la couche هذيك، بلي راهو في la couche drawing user. Donc لازمنا نبدلوها باش تولي في dimension، يعني bordure لازم نبدلوها نديروها في edge cut. OK، صح. دوكا نشوفوا بلي la couleur تاعها تبدلت، ولات صفراء على حساب la couche هذيا. دوكا كامل هذوما les segments كامل لازم نديرو نعاودو نبدلو لهم la couche ونردوهم في edge cut. دوكا انا n'accélérer الفيديو باش ما نضيعوش الوقت. صح، la bordure رانا كملناها. دوكا يبقاو لنا هذوما les trous fixa، les trous هذوما تاع la carte. واش les trous هذوما؟ نشوفو لي بلي كون cliquيو هنايا نشوفو لي بلي معمرين ب les segments هكذايا، des segments هذا قدام الاخر باش يconstituيو ال cercle هذايا. وما نتبعوش نفس الطريقة هكذايا، خاطر راح نقعدو هنايا نضيعو وقت كبير. حنا واش نديرو؟ نجيو نcliquيو هنا في هدايا، وباش نبدلو la forme تاع ال curseur ونsélectionniو la couche edge cut، ونجيو نcréerيو هنايا، sélectionniو هنا un cercle، نpositionniو exactement في ال centre تاع ال cercle. نسيو نكونو في ال centre exact، نشوفو la forme تاع ال curseur هادي تعاوننا باش تعاوننا شوية الامور باش نكونو في ال centre تاع ال cercle. Cliquيو نكونو سوا في ال centre باش يجي positionné بلاصة سوا سوا هنا normalement هكذا، ونديرو un cercle superposerيوه لهذا ال cercle d'origine. الا شفنا شوية مdécalé ولا معليش نجمو n'annuler ونعاودو. مثلا هكذا. هكذا دوكا كاين un cercle ثما واحد هنايا، نديرهم كامل في ربعة. صح، دوكا كي درنا هاد les cercles واش نديرو؟ نروحو نdécocherيو هاد la couche edge cut باش تولي invisible، يبقاو لنا les trous هذوما اللي جايين في la couche drawing user، سيليكسيونيوهم كامل. نسيليكسيونيوهم في 4 ونيفاسيو. نعاودو نرجعو la couche edge cuts، تبقى لنا la carte تاعنا باينه، la carte تاعنا ديسينيا كامله في la couche edge cuts، donc les trous ولا bordure. باش نفيريفيو est-ce que راهي سوا سوا ولا مش سوا سوا، نجمو نروحو نشوفوها. نجيو لهنايا view 3D viewer ولا alt majuscule ولا touche numéro 3 كيف كيف. نروحو نشوفو لا راهي la carte تاعنا سوا سوا. راهي la carte تاعنا، شوفوا بلي les dimensions هذو هما. نغلقو هذا، نعاودو نرجعو لهنايا. دوكا نروحو نجيبو les connecteurs، نبلاصيوهم exactement في l'emplacement تاعهم وين لازم يكونوا. connecteur هذا وهذا وهذا هذوما كامل نجيبوهم لهنايا. دوكا هذو ال chevelus هذايا ratsnest هذوما شويه يجيني وهكذايا، نجمو نديكوشيوهم ونديكوشيو la couche هذه courtyard هذه، هذه ديكوشا ونديكوشيو هاد la couche. يبقاونا غير les composants. كي نسيليكسيونيو un composant ولا يافيشينا ماشي هذه مالها. front fabrication هذه يعني تنحى، وهنا نحيو اي نحيو هذا. إذا بتبقى لنا شوية الأمور واضحة. صح، عندنا هذا قلنا تاع 10 pin يجي منا نروح، بصح مانيش عارفين منين le sens هذا ولا من هكذا. نروحو نفيريفيو في ال Eagle نشوفو. عندنا هنايا هنا SC SDA، هادو les deux pins تاع ال bus I2C جينا على la gauche. ال bus SC SDA يجيو على la gauche. نعاودو نرجعو هنايا نشوفو هنا راهم على la droite. Donc هذوما نديرهم rotation بال R نجيبوهم هكذايا باش يعاودو يجيو على la gauche. صح، ومن بعد عندنا ال connecteur الاخر اللي هو IO 0 IO 1 حتى ال IO 7. شكون منهم؟ هذايا rotation IO 0 يجي على la droite، هنا يجي هكذا، يجي هكذا. الجهة الأخرى التحتانية نروحو نشوفو هنايا إذا نشوفو اللي بلي هذا الأمور ماشي دايما نديروها. هذه الأمور راهي تبان لكم شوية بالك تبان معقدة، ما هي ماهيش معقدة، راكم تعلموا أمور قادرين تسحقوها. Mais normalement une carte ordinaire ما ديروش هذا كامل، هذا الخدمة هذه يجي un rectangle و un carré وخلاص. هذا الأمور هنا شوية compliquée باش نريسبكتيو la forme تاع ال Arduino. عندنا AD 0 AD 1 يجيو على la gauche. Rotation 0 AD 1 على la gauche. يبقى ال connecteur التالي هذايا يجي هكذا ثاني normalement. شوف نحاولو نروحو نفيريفيو في ال Eagle. عندنا V in على اليمنى ومنايا هذه فارغة، V in على اليمنى صح. هكذا يجيو les connecteurs approximativement يجيو هكذايا l'emplacement تاعها. واش حنا approximativement هذه ما تخرجش علينا، يلزمنا نديرهم exactement في l'emplacement تاعهم. مالا نروحو ريسبكتيو هاد les dimensions اللي راني دايرهم هنايا في ال Eagle. نروحو بالواحد. نسيو لازم لهم يكونوا exactement في l'emplacement. صح، اول حاجة نشوفوها هي في l'axe Y. هنايا كاين 2,54 ما بين l'axe تاع les deux connecteurs وما بين la bordure. نروحو قبل respecter هذه، واش نديرو؟ نروحو نعاودو نرجعو لهنايا. صح، هنايا نشوفو، double-cliquer في la bordure، هنايا ال Y شحال هو؟ ال Y ها هو هنا وها هو هنا، ها la valeur تاعو. ال Y جاي الفوق على اليسرى، donc قد ما نهبطو لتحت ال Y يزيد، قد ما نطلعو للفوق ال Y ينقص. donc ناخذ هاد la valeur هذيا، نديرو له copier، نحلو ال calculatrice، نابليكيو هاد la valeur في ال calculatrice ونحيو لها 2,54. صح، يعطينا هاد la valeur. هاد la valeur كوبيوها ونروحو نابليكيوها في ال connecteur، في ال Y تاع ال connecteur هنا، la position Y، contrôle V، OK. كيف كيف connecteur هذايا، double clic، V، contrôle V، OK. كان l'emplacement normalement راهو كيف كيف. نجمو نفيريفيو، نجيو ل pied à coulisse، نكليكيو مثلا في ال centre هنايا. تاع ال segment هذا، وفي ال centre هنايا تاع ال cercle، نشوفو لي بلي ها هي 2,54، R 2,54، donc رانا سوا سوا. صح، ال Y رانا سوا سوا. دوكا تبقى لنا ال X. ال X نروحو نعاودو نرجعو ل égal. هنا واش نشوفو؟ نشوفو اللي بلي ما بين هذا هنايا la bordure هذيا تاع la gauche وما بين la première pin تاع ال connecteur، هنا كاين 27,94. صح، 27,94. نعاودو نرجعو كات، ندوبل كليكيو هنايا، نشوفو ال X وين راهو تاع ال connecteur. هنا نشوفو بلي 116,99. هنايا لتحت نشوفو la position وين راهي 116,99، نشوفو بلي ها هي هنا 95 99، ها هنا هاي. donc هذا هو ماشي ال centre تاع ال connecteur، نديرو حسابنا يندار على هذا la première pin هذه. صح، كي نرجعو لهنا واش عندنا؟ هنا عندنا بين la première pin وهذه كاين 27,99. نرجعو double-cliquer هنايا، يجبد لنا هنايا ال X. ال X هنايا راهو 90، هذا نكوبيوه، contrôle C، نجيو calculatrice، نكوليوه plus 27,94 يعطينا 118. هذايا نكوبيوه، contrôle C، نابليكيوه هنايا في ال X تاع هذايا. صح، هذا ديبلاصا للهيك. نجيو نفيريفيو مثلا pied à coulisse ما بين هنا و la bordure 27,93 94. voilà، انا exactement في l'axe تاع ال segment هذايا، وهذه واش حنا نسحقو 27,94، donc رانا سوا سوا. صح، هذا ال connecteur راهو positionné سوا سوا. donc نروحو نشوفو ال connecteur الاخر، كاين ما بين هذا وهذايا كاين 5,08. نعاودو نرجعو لهنايا، لازم ما بين هاد la pin هنا وهنايا كاين 5,08. واش نحسبو؟ حنا عندنا هاد la valeur هنايا اديسيونيو لها هذوما كامل plus 5,08. donc هنايا عندنا شحال من l'espace ما بين la pin هادي و la pin هادية؟ كاين 2,54. هنا عندنا واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، sept fois 2,54. donc هذه la valeur التالية اللي درناها plus 7 fois 2,54، معليش. غادي نديرو contrôle C، 254 par 7 égale plus contrôle V égale 136. هذه نروحو نابليكيوها، ماشي هنايا، نابليكيوها هنا collecteur هنايا، contrôle V. هنا كاينه erreur، ايه ما زدنالهاش هذيا، ما زدنالهاش هاد la partie هذيا 508، هذيك la valeur اللي خرجت لنا هذيا plus 508 قال هذه la valeur اللي نديروها ثما. contrôle C، نعاودو نرجعو double clic، contrôle V، OK، voilà هكذا رانا سوا سوا. هذوك الزوج خلاصو، يبقاو لنا هاد الزوج ثاني كيف كيف. دوكا راكو فهمتو ال principe، رانا ناكسيليري هنايا، c'est la même chose كيما درنا هنايا نديرو هنايا، ناديسيونيو ونحسبو وكذا كلش باش بوزيسيونيو exactement كيف كيف. donc راح ناكسيليري هنا، هذه هي ال positionnement تاع هادو. صح، دوكا رانا بوزيسيونينا les connecteurs في l'emplacement exact تاعهم بال millimètre près. نجمو نفيريفيو، نجيو مثلا لهنايا ما بين هذا وهذايا كاين 406، نجيو فيريفيوها est-ce que كاين 406 بال pied à coulisse، ميزيريو نشوفو مثلا هنا. 406 هذيك هي سوا سوا. صح، وما بين هذا و هذا la pin التالية la bordure شحال عندنا هنايا؟ 18.8، 18.8 ما بين هذه 18.8 exactement. دوكا رانا سوا سوا. واش مازالنا حوايج اللي شويه critiques، ماشي كيما les connecteurs، mais لازم نحطهم normalement في l'emplacement تاعهم، ممكن باش ما يصرناش كاش مشكل مع كاش shield ولا. نروحو نحطو ال connecteur هادو تاع l'alimentation تاع l'USB، ال connecteur هذا ال connecteur هذا، هذا تاع l'alimentation تاع l'USB، نحطوهم في l'emplacement تاعهم. rotation بال R، وهذا كيف كيف rotation، ونحطوه ثاني هنايا. نروحو نشوفو هنا شحال راهو l'emplacement، Y 76 23، نجيو لهنايا 76 23، منين راهو يحسب هذايا 76 23؟ Y 76 23، هنا 76، هذا هو، هذا هو ال centre تاع ال connecteur. نعاودو نرجعو لل égal، نشوفو هنايا واش كاين. عندنا ما بين ال centre وهذه 15، 15، 24. Donc نروحو في ال Y، عندنا 15، 24. وال X ها هو ثاني عندنا. دوك نشوفو شحال كاين هذه. هذوما رانا كملنا بهم، نجمو نحيهم. يقول هذا أنا بديت ننسى كيف سنين وانا نخدم به، بصح راني نسيت كامل، مش كاع نخدم به، على ذيك راني شويه. صح، ندير dimension. عندنا 381 في ال X، 381، وفي ال Y 15، 24. 381 وال Y 15، 24 par rapport la bordure. نرجعو لهنايا. صح، في ال Y عندنا ال Y شحال عندنا؟ 60 virgule. Donc نكوبيوها، نجيو لهنا نابليكيوها في plus 15، 24. كوبيو هذه في ال Y وفي ال X نزيدو 381. نكليكيو هنايا، نكوبيو ال X، C، نجيو لهنايا V plus 381، copier، double clic، شنو هي في ال X، contrôle V. Voilà، هذا راه في بلاصتو. نروحو نشوفو ال connecteur تاع l'alimentation. ال connecteur تاع l'alimentation ما يهمش بزاف وين l'emplacement، نسيو نشوفو بالك déjà même هو راهو ال centre تاعو، نظن ماهوش exactement في ال centre. باش نسيو نديرو، نسيو نشوفو شحال كاين منا لهنايا مثلا، شوفو شحال كاين هذه. كليكيو هنا، بدلو la grille. لهنايا شحال عندنا؟ 341، 341. نجيو لهنايا 341، نسيو نقيسوها. 5 virgule، تزيد تهبط. ال connecteur هذا قلت لكم موش critique، نجمو نزيد تهبط شوية. 340، هذا هو l'emplacement. صح، نجيو نشوفو، normalement هذا هو، يجي هكذايا. هذا واش نسحقو من l'aigle. دوكا l'emplacement تاع les composants الاخرين ما يهمناش، نبوزيسيونيوهم كيما نحبو حنايا. المهم الامور اللي critiques رانا بوزيسيونيناها. نديبلاسيو. هذوما rotation. انا دوك ندير l'emplacement. الفيديو هذايا انا القصد منه هو كيفاش تتعلموا تروتيو circuit imprimé، تستعملوا les commandes باش تروتيو circuit imprimé. ماشي القصد منه كيفاش نديرو l'emplacement، هذاك في رانا déjà شفناها في des vidéos قدم، وممكن بالك لا تحبوا نعاودوها في فيديو اخرين. المهم حنا باش ناكتيفيو باش ما تجيش الفيديو طويل. L'emplacement تاع les composants راح ما نوريش كيفاش نديروه. Bon simple الامور. مثلا هذا ال circuit intégré باش نجيبوه M move، نجيبوه لهنايا، نديرو له rotation ونحطوه مثلا هكذايا باش يجي يشبه لتاعهم هكذايا. Donc نشوفو هنا اللي بلي la pin une راهي من على la droite ماشي على la gauche. نروحو نديرو له rotation، نديرو له R move، يجي هكذايا مثلا هكذايا. وكل باقية كامل les connecteurs، les composants passifs الاخرين، les régulateurs ولا les quartz، كلش نحطوهم كيما على حسب l'espace، نديستريبيوهم على حسب l'espace اللي راهو هنايا عندنا. الا شفت كاش حاجة اللي لازم نهضر عليها وما هضرتش عليها، لازم تتعلموها، لازم نديروها نوريها، sinon الامور الاخرى ناكسيليري فيها باش نربحوا الوقت.